السلام عليكم شباب، كنتمنى انكم تكونوا مزيانين. دونك دابا غادي نكملوا الجزء الثاني ديال الانتغرال، وغادي نهضروا فيه بالدرجه الاولى على ملي كتكون عندي واحد التعبير اللي خاصني نستعمل فيه التكامل، ولكن التكامل غادي يكون فيه الدوال الاصليه. اذا غادي نمشيو دابا وغادي ناخذوا اول اكزامبل اللي غادي نخدموا به الانتغرال من 1 لغاسين 3 ديال إكس على غاسين ديال 1 زائد إكس أو كاري دي دو إكس. مزيان. دابا هاد الغاسين، دابا هاد ليكسبرسيون هادي اللي غادي نستعمل، خاصني نعرف راسي شنو غادي ندير ليها. اول حاجه اللي هي كاينه عندي هنايا الفوق، وهنا كاينه عندي غاسين 1 بلس إكس أو كاري. دونك هنا خاصني نبدا نفكر دابا شنو في التكامل، شنو هي علاش كنعتمدوا بالدرجه الاولى، كنعتمدوا ديما على المقام اشنو كاين عندي. دابا انا الا شديت هذا المقام ياك هذا هادي، الا شديت غاسين ديال 1 زائد إكس أو كاري، انا غندير ليها هي غاسين او. دابا هاد غاسين او هادي ملي كنبغي ندير ليها الاشتقاق ديالها، شنو كيقول لي في الغاسين؟ كتقول لي او بريم على 2 غاسين او. مزيان. دابا هنا الا اشتقيت هادي اش غادي تعطيني؟ الا شديت انا هاد غاسين ديال 1 زائد إكس أو كاري، درت ليها الاشتقاق ديالها، غتعطيني هي 1 زائد إكس أو كاري الاشتقاق ديالها على، كنحيدو الغاسين كنحطها غير هي على 2 غاسين ديال 1 زائد إكس أو كاري. دونك هادي غادي تبقى وهادي تساوي. دونك شنو غادي نشوفو شنو غادي يخرج لينا؟ الاشتقاق ديال 1 0 والاشتقاق ديال إكس أو كاري هي 2 إكس. الوغ 2 إكس على هاد العجب هذا على 2 غاسين ديال 1 بلس إكس أو كاري. دابا الا رجعت لهنايا التعبير اللي عاطيني في البسط كاينه عندي إكس، دونك شنو هو الحاجه اللي خاصها؟ هي 2. وفي المقام عندي هذيك التعبير ديالها شنو خاصها؟ 2. دونك انا الا جيت نعاود نخدم بهذه شنو غادي تعطيني؟ غتعطيني هو الانتغرال من 1 لغاسين 3 ديال شنو؟ ديال هاد ليكسبرسيون هادي غادي نعاود نكتبها هنايا اللي هي 1 بلس إكس أو كاري بريم سور هاد 2 غاسين ديال 1 بلس إكس أو كاري. دابا من هادشي كامل حنا هادي قاعده، هادي بالنسبه لينا قاعده. هاد القاعده هادي اش تقول لك؟ اون فوا كتوصل كتوصل لهاد التعبير هذا ديال واحد داله اصليه ديال كتكون عندك او بريم على 2 غاسين هذيك الاو، راه الداله الاصليه ديالها شكون هي؟ هذه كامله. دابا غنجي ديريكتومون وغادي نقول ليها راه هي بحال هكا، هي غاسين ديال 1 زائد إكس أو كاري. منين غادي؟ من 1 حتى لغاسين 3، وغادي نطبق الحساب ديالي. غنعوض هنا غاسين، الوغ هي 1 بلس غاسين 3 أو كاري هي 1 بلس 3 وراسين ديال 4 هو 2، وهنايا اذا غتعطينا هي 2 موان غاسين 2. هادشي كيساوي لنا هو 2 موان غاسين 2. دابا غادي نمشيو لثاني تعبير معانا اللي هو بي فيه الانتغرال ديال من 1 ل او ديال ln x au carré كلشي au carré sur x bien sûr d de x. دابا هذه شنو هي؟ راه هذا كاين عندنا ضرب، راه هاد التكاملات اللي كنخدموا فيهم تكاملات ديال الجداء. ملي كتكون عندي واحد الداله اولا ملي كيكون عندي واحد التكامل كيفاش خاصني نتخيطيه. دونك هادي شنو خاصني ندير؟ غادي نجي نفرقها، بمعنى ملي تنقول نفرقها راه ماشي ندير فيها البلس، لا راه عندي الضرب هنايا. اذا هي 1 على اكس فوا ln ديال اكس هادشي او كاري و بيان سور دي دو اكس. دي دو اكس راه خدام عليهم بجوج. مزيان. دابا شنو كنعرف انا؟ كنعرفوا انه 1 على اكس واحد الحاجه ماشي شغلي في هاد
الاكس ماشي شغلي في لا بويسونس 2. ما تبقاش ديها في لا بويسونس. شوف انت غير هادشي اللي كاين هنا لداخل عندك. انت ملي كتشتق الان اشتقاق ديال الان اكس اش كيعطيك الاشتقاق؟ راه هاد الاكس هادي راه هي اكس بريم على اكس، و اكس اس واحد يعني هي واحد على اكس. دونك انا اذا واحد على اكس هو هذا اللي كاين هنا. اذا انا غنشد هاد واحد على اكس وغادي نعوضها باش غنعوضها ب الان بريم. دونك غادي تولي عندي شنو؟ واحد غادي حتى الاو ديال اشتقاق ديال الان اكس بريم فوا الان اكس هادشي او كاري ياك بيان سور تي دو اكس. مزيان. دابا ملي وصلت هنا شنو تيبان ليا؟ كنعرفوا واحد الحاجه، انا في الاخر ان شاء الله غادي ندير لكم انه الدوال الاصليه ديال كل حاجه اشنو غادي تخرج ليا. كنعرف واحد الحاجه شنو هي، راه انه الداله الاصليه ديال شكون؟ الداله الاصليه ديال او بريم ياك او بريم دو اكس فوا شنو؟ واحد الاو اكس عندها واحد لا بويسونس هنايا بويسونس ان ولا اللي بغيتو ياك. راه هذه الداله الاصليه ديالها شنو هي؟ الداله الاصليه ديالها راه هي نديروها هنا باش غتبان لينا مزيان. الداله الاصليه ديالها راه هي واحد على ان بلس ان فوا شنو؟ فوا او اكس على بويسونس ان بلس ان. صافي. اذا انا غادي نجي هنايا وغنخدم هذه عاديه. نكملوا داكشي ديالنا كيف ما قلنا. اذا الداله الاصليه دابا ديال هذه صافي سهله بحال كنحسبوا شي حاجه عاديه. دونك البريم فهذه اذا هي ln دو اكس شنو؟ هذا اس 2 دونك زوج زائد واحد على زوج زائد واحد وغيمشي لينا من واحد حتى الاو دابا غير il se fait seulement شنو دو كالكولي. اذا غادي نحسبوا دابا هادشي اللي كاين عندي هنايا. الوغ هنايا سي 1 sur 3 fois ln ديال x 3 ونحسبوا خرجنا واحد او شنو شحال غادي يخرج لينا اون فان كونط. الوغ هنا غتعطينا ln دو او هي واحد دونك غتخرج لينا هي 1 sur 3 fois 1 موان شحال ln ديال واحد هي 0 دونك موان 0 دونك هادشي غيعطينا هو 1 sur 3 بقات 3 ما عرفت كي دايره 3 قاده. صافي سي بون حنا سالينا. دونك دابا غادي نخدمو ترويزيام انتغرال اللي هو سي ديال الانتغرال ملي غادي يمشي لينا من واحد حتى 3 sur 2 ديال l'exponentielle x sur l'exponentielle x moins 1 d de x moins l'intégrale اللي غادي يمشي لينا من 2 ln 3 حتى 3 sur 2 ديال même expression اللي هي l'exponentielle x sur l'exponentielle x moins 1 d de x. دونك مزيان. دابا هنا عندي دوز انتغرال وديال لا ميم اكسبرسيون نفس التعبير كاين عندي ولكن كاين عندي مفرق. دونك حنا شنو خاصنا نديرو دابا باش نقدر انا نجمع في التكامل؟ نبغي نجمع هاد الانتغرال هذا باش نحسبو. شنو خاصني ندير؟ غادي نقلب هاد لو سين هادي اللي كاينه عندي هاد لو موان هادي غادي نقلبها غادي نرجعها بلوس. علاش من هادشي كامل؟ لانه الا لاحظنا عندنا الانتغرال هذا غادي من واحد 3 على 3 على زوج. دونك هاد الانتغرال هذا باش نقدر نجمعهم خاص هذا حتى هو يمشي من 3 على زوج حتى ل 2 على 3. سيتادير كو اننا غادي نديرو له بحال هكا من واحد 3 على زوج ليكسبونونسيال اكس سور ليكسبونونسيال اكس موان 1 دي دو اكس. هاد لو موان غادي يولي عندي هنايا بلس وغادي نترجم هاد ليكسبرسيون هادي ولا بلوتو غادي نبدل ندير ان شونجمون ديال الانترفال غيمشي ليا من 3 على زوج حتى ل 2 ln 3 ديال ليكسبونونسيال سور ليكسبونونسيال x moins 1 d de x. مزيان. دابا غيخولني هادشي انني نقدر نجمع هادو بزوج وغادي يعطيني شنو؟ يعني هاد الانتغرال غيمشي ليا من واحد حتى ل 2 غيمشي من واحد حتى ل 2 ln 3 ديال ليكسبونونسيال x على ليكسبونونسيال x moins 1 d de x. مزيان.
دابا ملي ولا عندي لانتيغرال مشى ليا من 1 حتى ل 2 ln 3 ليكسبونونسيال x على ليكسبونونسيال x موان 1 دي 2 x صافي. دابا هاد ليكسبرسيون هادي الا شديت ليكسبونونسيال x موان 1 درت ليها الاشتقاق ديالها، شنو غادي يعطيني هنايا في الديريفابيليتي ديالها؟ غادي ليكسبونونسيال x راه هو كيبقى هو نفسه هو ليكسبونونسيال x، دونك هادي غتعطيني هي اكسبونونسيال x وهذا سي زيرو. دونك هنا هادي الاشتقاق ديالها هي هادي وراه هي هاد التعبير هذا. اذا من هنا شنو غادي يخرج ليا؟ غادي يخرج ليا انه غادي تولي عندي هادي هي الانتيغرال من 1 2 ln 3 ديال شكون؟ ديال ليكسبونونسيال x باردون هنا موان 1 سور بيان سور بريم سور ليكسبونونسيال x موان 1 دي 2 x. اشنو كيبان ليا هنايا؟ هادي فاش فكرتنا ملي كيكون عندي البسط والمقام عندهم نفس التعبير وكيكون باش نترجموها، فداكشي اللي كيقول ليا انه الداله الاصليه ديال واحد التعبير اللي هو او بريم على او راه هو الداله الاصليه ديالها هي ln هي الالن. دونك هادي الوغ او بريم اكس على او اكس الداله الاصليه ديالها راه هي ln دو او. صيبوها نقادوها مزيان باش يلا يخرج لينا هادشي. هي ln دو اكس. دونك صافي شنو غادي نديرو دابا؟ غادي نعوضو هاد الكتابه هادي بداكشي اللي بان لينا هنا دابا. دونك شنو غادي يساوي ليا هادشي؟ يساوي ليا هي ln ديال ليكسبونونسيال اكس موان 1 هادشي من 1 2 ln 3 وغادي نعوضو وغادي يخرج لينا الحساب ديالنا مزيان. دونك دابا غادي نمشيو نعوضو داكشي اللي خرج لينا. غتعطينا شنو؟ غتعطينا هي ln ديال الوغ ليكسبونونسيال ديال 2 ln 3 ياك موان 1 هادشي موان شنو ln ديال ديال هنايا 2 1 موان 1 صافي. غنمشيو دابا نحسبوا هادشي اللي غادي يخرج لينا راه هو ln ديال 8 على هادي او موان 1. دونك دابا غادي نمشيو نخدموا واحد تكمل واحد اخر. مثلا ام كتساوي لنا الانتيغرال غيمشي لنا من 1 دومي ل 1 ديال ليكسبونونسيال ديال 1 سور اكس او كاري sur x au carré d de x. اولا هنا x à la puissance 3 مزيان. دابا بغينا نخدموا هاد الانتيغرال هذا وكنقول كيفاش غادي نديرو. واحد الحاجه ملي كيكون عندي واحد الانتيغرال وفيه ليكسبونونسيال كنشوف انا شنو كنشوف الاو ديالو. كتشوف هاد الاو هادي ديالو هادي بغيت غنمشي هي اللي غنخدم بها بالنسبه ليا انا هي اللي غنخدم بها. دابا غنشدو حنا هاد الاو اللي كتساوي لنا حنا هي 1 سور اكس او كاري. هاد الاو هادي دير ليها الاشتقاق. ملي غنديرو لهاد الاو هادي الاشتقاق اش غيخرج ليا؟ غيخرج لنا 1 بريم فوا اكس او كاري موان 1 فوا اكس او كاري سور اكس او كاري كلشي او كاري. دونك هي او كاري هي على بويسونس 4. قادوها مزيان. دونك مزيان هادي اون فان كونط شنو غادي تعطينا؟ هادشي زيرو غتعطينا هي ايتيغال ا موان اكس او كاري باردون غتعطينا الاشتقاق ديال هادي. دونك ما كيكتبش مزيان. غتعطينا هي موان 2 اكس سور اكس على بويسونس 4. دونك غادي نسامبليفيو بلا بويسونس غتبقى عندي غتمشي ليا هادي اس 1 غتمشي لنا هادي كامله مع هادي. دونك غتبقى ليا هنا شنو هي موان 2 على اكس على بويسونس 3. مزيان. دابا الا جينا نشوفو ونقارنو داكشي اللي خرج ليا مني درت الاشتقاق مع هادشي اللي كاين عندي هنايا. شنو كاين عندي في المقام؟ كاين عندي واحد اكس على بويسونس 3. شنو خرج ليا هنايا؟ كاين عندي اكس على بويسونس 3. شنو لا ديفيرونس ما بين هادي وهادي؟ هادي عندها موان 2 وهادي ما عندهاش موان 2. دونك شنو خاصني ندير؟ خاصني نشد هاد العجب هذا كامل ونضربو ونقسمو على موان 2. دونك شنو غادي يولي عندي دابا؟ غادي يولي عندي هاد ليكسبرسيون هادي ديال ام. دونك غتولي عندي ام
لانتيغرال هكا واحد، ها هي غادي نشوفوا داكشي اللي خرج لينا، هي موان 2 ليكسبونونسيال ديال 1 سور اكس او كاري سور شحال، قلنا خرجت لينا موان 2، دونك حنا ما عنديش هنا موان 2، اذا خاصني نقسم على شحال، خاصني نقسم على ان دومي. الوغ انا جو بريفير انني هيا غنخليوها من بعد غادي نخرجها، ها هي موان 2 اكس على بويسونس 3. مزيان، شنو غندير دابا؟ غادي نشد هادي، غادي نخرج هاد الموان 2 نخرجها على برا، غادي تولي عندي هي ام موان ان دومي لانتيغرال ديال ان دومي 1 ديال موان 2 l'exponentiel ديال 1 sur x pardon x au carré على x à la puissance 3 d de x. alors هنايا j'ai oublié d de x. مزيان، دابا خاصني نطبق القاعده اللي شنو كتقول ليا مني كتكون عندك دابا شنو خرجت لينا، نكملوا بعداك. خرجت لي الانتيغرال ديال الوغ هنايا موان ان دومي l'intégrale ديال ان دومي 1 ديال موان 2 l'exponentiel 1 sur x au carré sur x à la puissance 3 d de x. u prime de x fois l'exponentiel ديال شنو، ديال واحد ال u x، راه الداله الاصليه ديالها شنو هي l'exponentiel ديال u x tout simplement. دونك اذا انا غادي نجي هنا وغادي نكمل هادشي اللي عندي هنا، ها هو غادي نطبقو دابا. غتعطيني انه ليكسبرسيون ديال ام، ياك عندي هاد الان دومي، ها هو غادي جو لو غارد في ليكستيريور، ها هو موان ان دومي. شنو قالوا لينا؟ u بريم اكس فوا ليكسبونونسيال ديال هادشي هي ليكسبونونسيال. دونك انا شكون اللي خدام ليا؟ غادي ناخذ غير هذا ليكسبونونسيال ديال هذاك الشيء، ماشي اللي مضروب فيه، غير هذا. دونك غادي نجي وغادي نمشي نخدمها، هي ليكسبونونسيال ديال 1 سور اكس او كاري. هادشي غادي ليا منين؟ من 1 دومي حتى ل 1. دونك غادي صافي غادي غير نعاود نحسب، غادي تعطيني موان 1 دومي فاكتوريال شنو. الوغ ليكسبونونسيال هنا غادي تعطينا سي او 1 ديال 4. دابا غادي نخدمو اخر انتيغرال عندنا اللي هو زد، الانتيغرال ديالو من 1 ل او ديال 1 الى اكس فاكتوريال 1 بلس ln de x au carré. بيان سور هنايا دي دو اكس سدو هادشي. دونك مزيان، واحد الحاجه اللي بغيتك تعرفها، حنا كنخدموا دابا في التكامل ديال الدوال الاصليه، يعني عندي الدوال اللي كاين فيهم الضرب، التكامل اللي كاين فيه الضرب. دونك شنو خاصني ندير دابا؟ خاصني نفرق هادشي اللي كاين عندي هنايا باش نبسط عليا، باش يبداو يبانوا ليا واحد لي ميثود شنو خاصني نخدم به. دونك الانتيغرال ديالي غادي من 1 حتى ل او، هادي شوف 1 الى اكس، دونك هادي كامله غادي نطلعها الفوق، غتعطيني 1 الى اكس على هادشي اللي كاين هنا، غادي نخليه هنايا اللي هي 1 زائد ln دو اكس، هادشي او كاري بيان سور دي دو اكس. دونك مزيان، واحد الحاجه خاصك ديما تخليها في راسك، هادي 1 على اكس راه ديريكتومون كديني ln الاكس. مزيان، 1 زائد الوغ هنايا عندي ln دو اكس او كاري، هادي حطها كلها، دير ليها واحد شونجمون دو فاريابل، حط هادي كلها هي اكس. مثلا 1 زائد اكس او كاري شنو هي؟ راه هي ارك طونجونت، ارك طونجونت دو اكس. دونك سي بون، دابا شنو ولاو عندي زوج ديال لي زيكسبرسيون في نفس الحاجه، عندي الالان وعندي الارك طونجونت. دونك غادي تبدا تسهل عليا، بمعنى غتبدا تسهل عليا شنو خاصني ندير دابا. هذه شنو هي؟ قلنا 1 على اكس، و1 على اكس هي ln دو اكس، وإلا شديتي الالان واشتقيتيه كيعطيك ln دو اكس باردون كيعطيك 1 سور اكس. دونك ها هي بدينا غنبداو نفكو شويه في المشاكل ديالنا. دونك 1 سور عفوا الانتيغرال من 1 حتى ل او ديال اشتقاق ديال ln، دونك اشتقاق ديال ln دو اكس على هادشي غادي يبقى كيف ما هو، اللي هو 1 زائد شنو، 1 زائد ln دو اكس او كاري بيان سور هادشي عاوتاني دي دو اكس. مزيان، دابا شنو كيبان ليا هنا؟ ملي كتكون عندك اشتقاق تاع الالان
على واحد زائد الين او كاري. هادي كامل هاد التعبير هذا هو لارك طونجونت ديال شكون؟ ديال الين دو اكس. باش نفهمو شنو خاصنا نديرو. دونك دابا انايا درت نص الطريق ديالي. هاد التعبير هذا شنو تيقول ليا؟ تيقول ليا انه الداله الاصليه ديال شكون؟ ديال انه او بريم دو اكس على شنو؟ على واحد زائد او دو اكس، هادشي او كاري. هادي شنو هي؟ باش تفهموني ماشي غير او كاري عليهم بزوج، ان هادي كلها كتعطيني شنو؟ راه الداله الاصليه ديالها هي ارك طونجونت ديال الين دو او دو اكس. دونك انت ما كدير والو، كتوصل لهاد التعبير هذا دونك ديريكتومون لارك طونجونت ديال هادشي، لانه الارك طونجونت اكس بالنسبه لاكس شكون هي اكس؟ حنا عندنا 1 بلس اكس او كاري هي الالين، دونك هي لارك طونجونت ديال الين دو اكس. دونك صافي غادي نمشيو دابا نطبقوا هادشي اللي كاين عندنا اللي خرج لينا وغادي نوصلوا للتعبير ديالنا. دونك هادي ديريكتومون هي ارك طونجونت ديال الين دو اكس، هادشي او كاري، هادشي غادي ليا 1 ديال او. الوغ مزيان شنو كتساوي ليا؟ الالين ديال او هي واحد، دونك غتعطيني هي لارك طونجونت دو 1، هي ارك طونجونت ديال 1 موان ارك طونجونت دو 1 ياك. هنا الالين دو 1 سي 0 دونك هنا 0. الوغ لارك طونجونت ديال 0 سي 0، لارك طونجونت ديال 1 هي بي سور 4. صافي حنا سالينا. خاصني غير نعرف شنو خاصني ندير، شنو هي الدوال اللي كاين عندي. انا دابا ملي غادي نساليو غادي نديرو واحد الملخص اللي فيه من الداله، ملي كنخدم شي تكامل فيه الدوال الاصليه. ها شنو خاصني نلقى؟ خاصني نلقى واحد من هاد التعابير هادو، وواحد من هاد التعابير هو اللي غادي يعاونك باش انك تعرف الداله الاصليه ديال هذاك التكامل اللي طلبوا منك.